أيوه، هذا أبويا. هو أبويا أحمد، اسمه أحمد محمد لبد. استشهد هان كان تحت هذه الصخرة، وأمي كانت جنبي، وأختي الصغيرة منيحة ما صارلهاش إشي، كانت من بناتهم. كان أبويا يودينا يطششنا أماكن، حتى كانت أمي تطرز وتعمل لوحات، وكانت فنانة. كنا نعبي مية وكنا مبسوطين كتير مع بعض. وأنا بمشي في الشارع وأنا في أي مكان بفكر فيهم بتذكرهم. أنا نفسي إنهم هم يبقوا عايشين، نرجع عيلة واحدة، بس خلاص تفككنا لقيتها.